هذه باكورة أعمالي الأدبية منذ 50 عاما. كان عمري آنذاك لا يتجاوز 11 من العمر. قصيدة بعنوان قصيدة الطفولة. حبيبتي حلوة كثيرا كثيرا، لم أرى أحلى منها أبدا أبدا على الإطلاق. أقسم بالله وأحلف على المصحف أنها أحلى من البنات كلهم. فاشقد رأت عيني بنات حلوات وكيسات كثيرا، لكنها هي أحلى منهن بكثير. لون شعرها أسود كثيرا كثيرا كالفحم الأسود، ومثل الليل الأسود الذي تحط إصبعك أمام عينيك فلا ترى شيئا. إنه أسود وطويل جدا، ووجهها مثل القمر حلو جدا، فإلى حد هلق لم أرى أجمل منه في حياتي. لقد رأيت وجوها حلوة كثيرا، لكني لم أجد أجمل من وجهها الجميل كثيرا. أما عينا فعنهما سكتة، يا إلهي ما أجملها، فهما جميلتان كثيرا، ولونهما أسود كالليل، ومثل الفحم مثل شعرها الأسود كثيرا، وهما وسيعتان جدا، وسيعتان كثيرا كثيرا، وفمها صغير جدا جدا كحبة الفستق الصغيرة جدا. إنه صغير أكثر مما يتخيل العقل بكثير، وشفتاها كالورد الجوري الأحمر الغامق كثيرا. يا إلهي ما أجمل حبيبتي، فمهما قلت ومهما وصفت فهي أجمل بكثير. إنها جميلة حتى تقولون حاج. يا إلهي ما أجملها، إنها جميلة جدا. كم هي جميلة.